لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله بصحة وسلامة يا رب. فدحين قاعدين نسوي أكلة فلبينية اللي هو بانسيت، اللي هو اللي بالمكرونة الرز اللي يجي شكله كده، نحطوه في موية ولين يصير كده شفاف. عندنا أوصاد دجاج، هنا عندنا بصل وثوم وحبتين ماجي، وأظن حيحطوا كاتشب، شوية سويت صويا صوص. هذا الكاتشب موجود في البقال. أول خطوة نحط البصل ونحط الثوم نخليه يتكشن شوية وبعدين نكمل. نكشن البصل والثوم ونحط الجزر ونضيف الخضار اللي تبغوهم، ويضيفوا جزر وكوسة وبصل أخضر. أتوقع البصل الأخضر في الأخير وكابج، صح؟ كابج إضافي. ايوه، اذا عندكم الملفوف تضيفوه، اذا ما في نضيف حبتين ماجي بس، يعني يستوي الخضار. نضيف حبتين ماجي، فلفل اسود، نخلطها. نحط هذا الصوص الاسود، نضيفه يعني كمية كويسة عشان اللون، عشان اللون والطعم. شوية كاتشب، أطعم شيء ويطلع أطعم حاجة في الدنيا. نضيف شوية موية أتوقع، ودحين نضيف المكرونة هذه. طيب نضيف المكرونة فوقها بعد ما صارت لينة. تمام، نخلط كل شيء بالطريقة. نجيبوا ملعقتين نخلطوها عشان نخلط كويس. الدجاج مستوي، نضيفه في الأخير ولا دحين؟ شوية عشان يجي طعم مع بعض. دحين نضيف الدجاج عشان يعطي طعم. نضيف الدجاج فوقه. هذا الدجاج مطبوخ من أول. نضيف اللحم فوقه. خلاص كده صار جاهز. نغطيه ونخليه يطبخ كم 10 دقائق. لما يزيد نشف الموية، بعد ما تنشف الموية خلاص يصير جاهز. تغطوه تخلوه يستوي على لما تنشف المويه ويصير جاهز. هذا البانسيت، الطريقة الفلبينية كيف يسووه. خلاص كده استوت، يعني أخذت 5 دقائق 10 دقائق نشفت المويه. ودحين نخلطها. ميكس خلاص ونخلطها. ولو بردت قبل لا تغرفوا تقدروا تشغلوا النار عليها ثاني تخلطوها. خلاص تصير جاهزة. هذا البانسيت الفلبيني. ان شاء الله تكون الطريقة عجبتكم. يعطيكم العافية. شكرا. لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. صلي على الرسول. اللهم صل على سيدنا محمد. الأكلات الأندونيسية عندنا فلفل أسود، ونشوف دحين كيف نسوي. كيف ضار